معقول هتخلي 25% من ميزانية المدرسة في ايد موظف؟ الادميشن تيم. تيم، مش شخص. لا، ده لازم يبقى تيم. يعني في كتير من المدارس مسؤول الادميشن هو واحد. لا، هو انا طبيعي جدا في مدرسة تستهدف انها توصل للتارجت اللي هي عايزاه، يبقى في عندها فريق كامل متكامل للادميشن. كل الناس اللي انا اشتغلت معاهم او اشتغلت على مدارسهم عارفين كويس قوي. انا بعتبر ان الفترة دي او المرحلة دي هي العمود الفقري للمدرسة. لو نجحنا فيها خلاص يبقى السنة دي واللي بعديها تبقى كويسة. طب يعني ايه ادميشن تيم او ايه هي مكوناته؟ اول حاجة لازم يكون في عندي تيم ليدر. يعني انا في حد هو المسؤول الاول، هو اللي بيحرك المجموعة. مع ملحوظة، انا كمدير مدرسة بديله يعني الى حد ما صلاحيات الى حد ما تخليه يقول لي امتى نكمل، امتى نتوقف، النهارده اجازة الى اخره. فلازم نديله ده. ودي حتة مهمة هقولها في فيديو اخر عن التفويض والتوكيل والفرق بينهم ان شاء الله باذن الله. فدي رقم واحد اللي هو التيم ليدر. رقم اتنين البي ار اللي هم العلاقات العامه، لانه مهم جدا. انا عايز اعرف مين اللي هيقابل ولي الامر ومين اللي هيقدر يجذبه لان هو يكون موجود معاه، وهم دول اللي انا بقولهم دايما مرايه المدرسه. رقم اتنين الميديا. فين مسؤول الميديا اللي هيقدر يعمل لنا ما شاء الله فيديوهات، صور، اكتيفيتي الى اخره، اللي هي بتدعو الناس للتواصل معانا. رقم اربعه شؤون الطلاب، لان دول هم المسؤولين عن اعداد الملفات ومسؤولين عن حاجه مهمه جدا، هم الملمين بقوانين الالتحاق بالمدرسه ايا كان الاعمار. النقطه اللي بعديها او العنصر اللي بعديه ولا يقل اهميه هو الحسابات. كل دول منظومه ينضم ليهم وكيل المرحله ومدير المدرسه، عشان كل ده بيحصل من خلال ميتنج بينهم وبين بعض، بيحطوا خطة العمل في المرحلة اللي هم بيتكلموا فيها. ندخل بقى على هو أنا بستهدف مين. اوعى تنسى ان انت في اثناء مرحلة التقديمات انت بتقابل 3 عناصر مهمين. بتقابل الاب، الام، الطفل. الطفل هنا على حسب بقى المرحلة، ممكن يكون في مرحلة صغيرة فاهتماماته بالجاردنز والحاجات ديت اوكي تمام. لازم تفرق كادميشن في الحديث مع الاب او الام. يا ترى هتكلم مع الاب عن ايه واتكلم مع الام عن ايه؟ الام بيهمها قوي ان ابنها في المرحله اللي هو او في المدرسه اللي هو رايحها يكون الحمد لله راجع لها فاهم كل حاجه، هي ما تاخدش معاه مجهود في الهوم ورك والمتابعه والمذاكره الى اخره. فانت لازم تتكلم على الاستاف عندك ازاي بيتابع وازاي بيعمل ده، بحيث ان انت تفهمها ان انت مش هتبذلي مجهود الا في المتابعه وبس. الاب، احنا كلنا كآباء بنهتم بإيه؟ بالفلوس. هتدفع كام؟ هتقول له بقى المدرسة عندي، حتى لو انت بتقدم خدمتك بمقابل اعلى شوية عن اللي حواليك من المدارس او المنافسين، لازم تفهمه ان ده بيبقى فيه تيسيرات وتسهيلات علشان تسهل الدنيا عليه. تدخل بقى في حتة أخيرة، لو في عندك بقى تحويلات بخلاف التقديمات، انا عايز حد في المراحل الكبيرة. لازم تجيب بقى الطالب اللي انت هتخليه يبقى موجود معاك، ازاي تجذبه بحيث ان هو كمان يبقى جاي مع بابا ومع ماما وهو نفسه متمسك بان هو ينضم للمدرسة ومصر ان هو يكون واحد من الفريق. اوعى تنسى حاجة مهمة، قبل ما التلاتة يمشوا من المدرسة لازم يكون معاهم هدايا رمزية. ليه؟ عشان كلنا بنعمل جولة كده في مدرسة واثنين وثلاثة واربعة وخمسة وباخد المعلومات، وبعض أولياء الأمور بيسجلوا في نوتس أو كده اللي هو عايز يعرفه. لكن في بعضنا بعد ما بيروح البيت هو بينسى أصلا واحنا سمعنا ايه في المدرسة دي. لما بيروح البيت هيشوف في ايده الهدية اللي انت اديتها له، عمره ما هينسى المدرسة بتاعتك، وهتكون انت أول اختياراته في المرحلة اللي جاية.